السلام عليكم. ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم غنكونوا مع هاد لا تخوازيام سيونس اللي تكلمنا فيها على لي زالبوم فوتو. دونك كما كتعرفوا ان كل واحد فينا عنده واحد لابونك دو فوتو في الدار. دونك سواء دايرها في بورطابل تليفون، سواء دايرها في البيسي. اليوم غنتكلموا كومون اورغانيزي هاد لالبوم فوتو avec une méthode اللي غنتكلموا عليها في فوتوشوب. لا تكنيك elle est très simple. دونك كتكون عندك une banque photo في التليفون، soit 500 photos soit 1000 photos organisées par événement ou par date. La première des choses كندخلوا لك لي فوتو ديالنا وكنديروا لهم un tri وكنسبريميو لي فوتو inutiles او لي دوبلون، وتنخليو جوست لي فوتو اللي تستحق ان نحتفظوا بها. دونك كنديروا واحد لو دوسي بار ايفينمون. مثلا عندك سيريموني دو مارياج، عندك سيريموني دو كيلكونك، عندك ان فواياج. دونك شاك ايفينمون كتحاول دير له مثلا البوم، او لا كتكري ان البوم كوليكتيف فيه كاع التصاور ديالك. هاد لي فوتو الا كانوا ليجوندي مزيان، سي تري امبورطون يكون عندهم دي ليجوند. ما كانش عندهم دي ليجوند دو بريفيرونس انك تصوب لهم دي ليجوند سور بلاص. مثلا كوبي كولي، تدير مثلا فيت دو مارياج 001، فيت دو مارياج 002. دونك كتهبط كدير لهم دي ليجوند باش كيجيو ستركتوري. غادي نبداو من الاول باش تفهموا. هذه اللي كانت قدامكم هي لا كوفرتور ديال الالبوم. دابا غنمشيو لو فيشي، غنديرو اوتوماتيزاسيون، فيشي اوتوماتيزاسيون، بلانش اي كونتاكت. الا لاحظتوا كاين هنا سيليكسيوني، اون سيليكسيون. تنمشيو نجيبو لو دوسي ديالنا اللي فيه التصاور. سيونس كور. دونك البوم فوتو، عندي التصاور هما فوتو اوفغير. دونك انا جبت لو دوسي، تنهبط لتحت، تندير شحال بغيت من فوتو في لا بلونش. دابا الورقه A4 شحال بغيت فيها من فوتو. دونك سوا ندير 2 sur 2، 2 fois 2 c'est 4، سوا ندير 3 sur 3، يعني 9 فوتو بار باج. دو بريفيرونس الا كانوا عندك لي فوتو بزاف كي ديباس 100 ولا 200 فوتو، تدير 3 sur 3 باش ما كطيحش عليك الالبوم شاغ، باش ما كطيحش غاليه. دونك هذا لا ليجوند فيها لا بوليس. tu peux choisir la police مثلا اللي بغيتي. كدير مثلا لو كور ديال لا بوليس، كنديرو اونطري. دونك اوتوماتيكمون كيبقى هو اورغانيزي لي فوتو بار بلانش. دونك الا كانوا لي فوتو مصوبين بورطابل واحد ولا بلاباري وحده كيجيو قد في لا فورم ديالو. وإلا كانوا لي فوتو مصورين بدي زاباري ديفيرون كيجيو ديفيرون شي شويه في لا فورم ديالهم. دونك هو تيكالكولي الامبورت. دونك وجد لا بلونش الاولى راه حطها، دابا راه في لا بلونش الثانيه. دونك الا لاحظتوا لا بلونش الاولى هو حط فيها 9 فوتو، تصاور قد حيت مصورين مخودين بلا ميم اباريل. لا بلونش الثانيه شتو تصاور مقادينش، هذه بورتري، هذه بيزاج، هذه كبيره، هذه صغيره. سيتادير بان لي فوتو ما ماخودينش بنفس لاباري. دونك الا كانت عندك باغ اكزومبل مثلا 1000 فوتو غادي تجينا 99 او غتجينا 93 باج. سيتادير 1000 فوتو ديفيزي باغ 9 غادي تجينا 99 باج تقريبا، حتى ل 100 باج. الا كانت 500
فوتو غتجينا 50 باج، يعني الالبوم غتكون فيه 50 باج. سيتادير حتى سيغ لو بلون ديال الفلوس، يعني غتعطيك طيح لك الورقه ب 3 دراهم، دونك الالبوم كامل ديال 500 فوتو غيعطيها لك ب 3 دراهم فوا 50، يعني بريسك واحد 80 درهم 90 درهم حتى ل 100 درهم مع لا غولور ديالو. البوم فوتو غيجيك بواحد 150 درهم. دونك المساله هي فيها كتربح ماديا وكتربح حتى في الوقت. اذا انا وجدت لي بلونش ديالي، عندي دابا دو بلونش، غادي نمشي نبريباري لا كوفرتور دو لالبوم. دونك كنا فايت هضرنا على لو ديغرادي دو كولور. انا غنحاول ندير ان ديغرادي دو كولور تري سامبل. غادي نكليكي هنا ديغرادي دو كولور، جو كليك، كاين ديغرادي دو كولور لينيير وكاين ديغرادي دو كولور راديال. دونك سوا نخدم افيك ان ديغرادي دو كولور لينيير كوم سا وندير الالبوم فوتو ديالي، سوا غادي نخدم افيك ان ديغرادي دو كولور راديال كوم سا. جو بريفير ناخذ هاد الغاديال لان زوين في هاد القنيتات، ولكن هاد الوسطاني ديالو ما عجبنيش، غنحيدو. دونك غنمشي للماسك دو فيزيون. راه تكلمنا على الماسك دو فيزيون في لي زيكزارسيس اللي دازو. لوتي بلوم وغادي نمحي، نزيد شويه في لوباسيتي وغادي نحاول نحيد هاد لا كولور ديال الوسط، ولكن كما لاحظتوا عندي لا ترونسبارونس باش غنحيدها. جو في كريي ان اوتر كالك افيك ان اريير بلون بلون. دونك غادي نكري ان اريير بلون بلون من التحت وغادي نرجعو من تحت. دونك كما لاحظتوا انا جي حيدت داك لو فيغ اللي في الوسط، نخلي غير القنيتات ديالي. دونك غادي نمشي فيلتر، غادي نزيد شويه د البغوي، شويه، ندير غير 6 كيفاش ما داك لو ديغرادي دو كولور تيجي بحال ان طابلو. ندير 7 وغادي نحاول نكريي لو تكست ديالي. انا ديجا كاتب لو تكست باش ما نضيعش الوقت. دونك هذا لو تكست، وغادي ندير واحد دي موتيف كوم سا. دونك نزيدو ليجيرمون القيمت. دونك كما كتشوفوا حتى لو تكست نقدر نلعب به غرافيكمون. البوم كتبتها بلو نوار، فوتو كتبتها بلو فيغ، فامي كتبتها بلو جون. دونك هي دي لا كوفرتور فوتو. الا بغيتي مثلا تكونفيكسيوني ولا تطبعها غير في الدار سي فوزابل. الا كانت عندك اون امبريمونط لازر في الدار غتمشي عند ان بابيتري وغتاخذ لي البابي فوتو. لو بابي فوتو راه ايتي راه كاين موجود عند لي بابيتري، وغادي تيري غير في الدار الكوفرتور ديالك. غنتيري لي بلونش enregistrer sous forme de JPEG, enregistrer sous JPEG comme ça. نحطهم في البيرو ديالي ونامبورتيهم بلونش باغ بلونش الباوربوينت. نمشي للباوربوينت، الا كانت عندي باغ اكزومبل 50 بلونش غنورجستري شاك بلونش JPEG، JPEG 1 JPEG 2 JPEG 3 حتى نوصل ل 50، وغنمشيو ونامبورتيهم في الباوربوينت كما غتشوفوا الان. ونحاول ندير الفورما اللي خدمت عليها. مثلا انا خدمت الفورما 30 30، غنمشي ندير 30 30 ميزون باج 30 30. وي غادي نمشي غنامبورتي لا بلونش 1 وانا حطيتها في البيرو
هي هادي. دونك كيما لاحظتوا انا جبت لا بلونش ديالي نكبرها ليجيرمون وغادي نمشي كوم سا نديبلوكي لا باج نامبورتي بلونش بار بلونش باش في لو تيراج نتيريهم اون فوا بور توت. دونك اون فوا كنتيريهم في داك لو بابي سبيسيال اللي هو 120 غرام تقريبا ولا 130 غرام، هو سي ان بابي بريون كيتباع اللي موجود. صافي كندير لهم لا كوفرتور ديالي وكنمشي لعند اي بابيتري ندير لهم لا غولور ميتاليك ولا لا غولور اشو. وانا صوبت اون بلونش فوتو ديال وليداتي وديال لا فامي افيك ان بري تري تري ني با كوتو. تبارك الله عليكم.